بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله اليوم نشوف واحد الفقره مهمه بزاف في الكود دو لوتوميستيك وتحتاجوها بزاف في لي زيتود ديالكم. دونك هي سبيكتر ديميسيون. دونك قبل نهضروا على سبيكتر ديميسيون نهضروا واحد الاكسبيريونس بسيطه شي شويه. دونك الا شدينا واحد الغاز، سواء الهيدروجين ولا غاز الهيليوم ولا اي غاز كيف ما بغا يكون، دخلناه في واحد بحال القرعه وسخناه مزيان. دونك الا سخناه يطلق واحد الغيونمون بحال الضوء. دونك داك الغيونمون اللي دخل فواحد البخيسم اللي هو مونشور، دونك داك البخيسم غيفرق هاد الغيونمون اللي دخل هنا. دونك هاد الغيونمون عطانا واحد السبيكتر في الزرق، والسبيكتر في الاخضر، والسبيكتر في الصفر، والسبيكتر في الاحمر. وكل سبيكتر عنده واحد لاندا اسوسي ديالو، بحال الزرق عنده 410، الاخضر 434، الصفر 486، والاحمر 656 نانومتر. هادشي كيعني بان هاد الغيونمون كيتكون من هاد السبيكتر كاملين. دونك الا شفنا اش كيخرج لنا في هاد الطابلو، دونك كنلقاو هو اللي كاين هنا في هاد ليماج. دونك هنا كنلقاو بلي انه كيخرج لنا واحد الغيونمون وبين واحد السبيكتر، وكتلقى مسافه عاد كتلقى السبيكتر الاخر، يعني السبيكتر مفروقين مع بعضياتهم. هاد القضيه علاش كيكونوا مفروقين ما نهضروش عليها دابا، لحقاش فيها شويه ديال الكوانتيفيكاسيون ديال الانرجي، وهذا ماشي هو لوبجيكتيف ديالنا. هادشي نهضروا عليه بزاف حتى الموديل دو بور وموديل كوانتيك. دونك حنا نحاولوا نفهموا كيفاش كيخرجوا هاد السبيكتر. ونورمالمون اش كيطرا هاد الغاز اللي هنا، هاد الغاز اللي هنا كيتكون من لي زاتوم، فوالا. وكتبان نويو، هادو هما لي زيليكترون، وهادو هما لي زوربيتال فين كيدورو لي زيليكترون. هنا كاين الكترون، هنا كاين الكترون. دونك هاد الالكترون اش كيطرا ليه؟ حنا ملي كنسخنوا هاد الغاز، هاد الالكترون كيطلع لهنا، يعني اكسيتا، يعني حنا بحال اللي كنديروا ليكسيتاسيون ديال داك الغاز. غير هو هاد ليطا اللي كتكون هنا كيوصل الالكترون لهنا، هاد ليطا كتسمى ماشي ليطا ستابل ديالو، كيكونش مرتاح هنا، كيدوز غير واحد المده كيرجع. ملي كيرجع كيطلق واحد لينيرجي، حقاش رجع من نيفو كبير نيفو صغير. دونك هاد الانرجي اللي زايده عنده هنا كيطلقها هو. دونك هاد الانرجي حنا كنشوفوها على شكل واحد السبيكتر ديال الضوء. دونك هذا هو نفس البرانسيپ ديال البولار ديال الضوء اللي عندنا حنا في ديورنا. دونك بحال هكاك. دونك اغلبيه ديال البولات كيكون فيهم واحد الغاز، ما عرفتش انا بالضبط اين غاز، المهم كاين اللي كيستعملوا الهيليوم. دونك داك الهيليوم حنا اش كنديروا نورمالمون، كنشعلوا البولا، داك لينيرجي الكتريك كتاكسيتي الالكترون، كطلع واحد النيفو الفوق. داك الالكترون كيطلع ليكسيتاسيون، كيرتاحش في هذا النيفو، كيهبط النيفو لتحت عاوتاني. مع داك الهبطه اللي كيهبط كيطلق واحد الضوء، هذاك الضوء هو اللي كيكون عندنا حنا في البولات. دونك كل سبيكتر عنده واحد لاندا خاصه به. دونك بحال الضوء الزرق عنده لاندا 410، وهاد الضوء اللي خرج لنا الاخضر عنده 434. وكل سبيكتر عنده واحد انرجي خاصه به. دونك ديك الانرجي كنحسبوها بواحد لا غولاسيون كتسمى غولاسيون دو بلانك، معروفه بزاف. دونك كتقول لك او كتساوي اش فوني، بحيث اش واحد الكونستون كتساوي 6.62 10 بوسونس 34 جول بار سكوند، كتسمى كونستون دو بلانك. ونو هو الفريكونس، بحيث نو كيساوي سي سيغ لاندا. سي هي الفيتاس دو لا لوميير، دونك هي 13 بوسونس 8 متر بار سكوند، ولاندا هو هاد لونغور دوند. دوك حنا كنلاحظوا بلي او كتساوي اشنين، دونك اش هي كونستونت، فوالا، معطيه 6.62 10 بوسونس 34. ونو اللي كتساوي سي سيغ لاندا سي كونستون. كيبقى السؤال هاد لاندا منين كنجيبوه؟ هاد لاندا كتجبدوها بواحد الغولاسيون معروفه بزاف كتسمى لوا دو ريتز. دونك لوا دو ريتز كيقول لك بلي 1 سيغ لاندا كتساوي ار اش واحد الكونستون كتسمى كونستون دو رايدبرغ، بوغ لاتوم ديدروجين كتساوي 109737 سنتيمتر موان 1. Voilà, RH factor 1 sur 1 au carré moins 1 sur m au carré. 1 au carré ou m au carré sont des niveaux d'énergie. يعني بحال قبيله داك الالكترون هبط من واحد النيفو سوبيريور واحد النيفو انفيريور. دونك داك لي نيفو دينيرجي كعطيهم ارقام، دونك هاد الارقام كنعوضو بهم هنا ان و ان. دونك هاد ان و ان كيكونوا ارقام ما يعني طبيعيين، يعني بحال واحد جوج ثلاثة جوسكا لانفيني. دونك افترضوا بانه كان عندنا جوج ديال لي نيفو، عندنا النيفو ان تيكال 3 ام تيكال جوج. دونك حنا هاد ان و ام، دونك هنا كيبقى السؤال شكون نعطيوه؟ ثلاثة واش نعطيوه هي ان، ولا ثلاثة نعطيوه هي ام، يعني شكون نحطوه الاول، واش ثلاثة ولا جوج؟ هنا كنختارو حنا هاد ان و ام بواحد الطريقة بحيث خاصو يكون ان صغر من ام. علاش خاصو يكون ان صغر من ام؟ الا كانت ان صغر من ام غيكون هاد الترم كامل بوزيتيف، دونك راه تخرجنا بوزيتيف. سينون الا كان ان كبر من ام غيكون هاد الترم كامل نيجاتيف، ولا عمرها ما كتكون نيجاتيف. دونك حنا ضروري بالضروره خصنا نختارو بوزيتيف. دونك حنا نشوفو هاد المثال، عندنا واحد الالكترون هبط من واحد النيفو انرجيتيك في 3 نيفو انرجيتيك 2. دونك ملي هبط طلق واحد السبيكتر عنده واحد لونغور دوند لاندا.
دونك نبغي نحسبو حنا هاد لاندا، دونك غنستعملو غولاسيون دو ريتز كتكون 1 سور لاندا كتساوي كونستون دو رايدبرغ فاكتور 1 سور 2 او كاري اللي هو النيفو الصغير، استعملنا هاد العلاقة 1 صار من 1 موان 1 سور 3 او كاري. دونك هنا نفترضو انه الى قلبنا 3 مع 2 عطينا لاندا نيجاتيف، ولاندا عمرها ما تكون نيجاتيف. دونك ديما خصنا العدد الكبير نستعملو هو الاول، العدد وبيا العدد الصغير نستعملو هو الاول، والعدد الكبير نخليه هو الثاني. دونك دابا نشوفو واحد ليكزومبل بسيط، هو انه عندنا واحد الالكترون هبط من واحد النيفو انرجيتيك 3 نيفو انرجيتيك 2. بغينا نحسبو لاندا اسوسيي لهاد السبيكتر، دونك غنستعملو لوا دو ريتز لي شفنا قبيله. دونك 1 سور لاندا كتساوي ار اش كونستون دو ريتز سور 1 سور 2 او كاري موان 1 سور 3 او كاري. دونك هنا الى لاحظتو العدد الصغير هو اللي درناه في الاول، والعدد الكبير هو اللي درناه في الثاني باش خرج لنا لاندا بوزيتيف. دونك نبغي نحسبو حنا هاد لاندا، دونك طريقة الحساب بسيطة. 1 سور لاندا تساوي كونستون دو ريتز، دونك هاد 1 سور لاندا هاد 1 سور 4 موان 1 سور 9 هي 5 على 36، دونك لاندا هي 36. دونك لاندا كتساوي، هنا خصنا ننتبهو لونيتي ديال لاندا، حنا كونستون دو ريدبرغ اللي استعملناها لونيتي ديالها هي سنتيمتر موان زان. دونك هنا لاندا اللي غتكون تخرج لنا بالسنتيمتر، حنا غالبا لونغور دوند كتكون لونيتي ديالو هي نانومتر. دونك حنا كنعرفو بلي 1 سنتيمتر كيساوي 10 ابوسونس موان 7 نانومتر. دونك لاندا كتساوي 656 نانومتر. لاندا لقيناها كتساوي 656 نانومتر. دونك هاد الترونزيسيون الكترونيك من نيفو 3 لنيفو 2 الا بغينا نحسبو الانرجي ديالو، دونك هي دلتا او، دلتا لحقاش مشى من نيفو لنيفو، دونك عندنا فارياسيون دينيرجي، دونك غتكون دلتا او كتساوي او فينال اللي هي او ديال جوج موا او انيسيال اللي او ديال 3 اللي كتساوي اش سي سور لاندا، لاندا اللي كنجبدوها من لوا دو ريدز. دونك دابا نشوفو لي سيري ديميسيون. دونك قبل ما نشوفو لي سيري ديميسيون، niveau énergétique 1 égale à 1 كتسمى l'état fondamental. Voilà. Donc 1 égale à 2 كتسمى le premier état excité. و 1 égale à 3 كتسمى le deuxième état excité. Premier état excité ماشي 1 égale à 1 هي 1 égale à 2. و deuxième état excité هي 1 égale à 3. و troisième état excité هي 1 égale à 4. بحيث 1 égale à 1 كتسمى هي l'état fondamental. دونك كاينه مجموعه ديال لي سيري هما سون دي نومونكلاتور خاصهم يتحفظوا. دونك كاين السيري الاول هو السيري دو لايمان. دونك السيري دو لايمان هو انه الالكترون كيهبط من واحد النيفو كيلكونك، نيفو 1 تيغال 1 سوا نيفو 1 تيغال 2 نيفو 1 تيغال 1 1 تيغال 3 1 تيغال 1 1 تيغال 4 1 تيغال 1 وهي غادا. دونك 1 سور لاندا ديال السيري دو لايمان هي ار اش كونستون دو رايدبرغ على 1 سور 1 او كاري موان 1 سور ام او كاري. ام او كاري هو النيفو اللي كيجي منو الالكترون. السيري دو بالمر هو ترانزيسيون من واحد النيفو، نيفو 1 تيغال 2 سوا من 3 ل 2 من 4 ل 2 من 5 ل 2 من 6 ل 2 من اي نيفو كيما بغا يكون ل 1 تيغال 2. دونك 1 سور لاندا ديال بالمر هي ار اش كونستون دو رايدبرغ سور 1 2 او كاري فوالا موان 1 سور ام او كاري. باشن ترانزيسيون الكترونيك vers 1 تيغال 3. دونك 1 سور لاندا تيغال ار اش سور 1 3 او كاري موان 1 سور ام او كاري براكت vers 1 سور bracket vers niveau énergétique 1 égale à 4. Donc il y a RH 1 sur 4 au carré moins 1 sur M au carré. Voilà.